علاش انا ديما كنبغي نشري من تيمو؟ لان الاثمنه فيه لا تقاوم. خلينا ناخذ واحد المثال، مثلا هذا ال gimbal الا قلبت عليه في المواقع المنافسة غتلقاه بثمن غالي كيوصل حتى ل 100 دولار، ولكن الا دخلتي لتيمو غتلقاه ابتداء من 32 دولار، يعني ناقص 70%، وهذا امر ايجابي. وقبل ما نكمل لكم الفيديو بغيت نقول لكم كيفاش تستافدوا من تخفيضات تيمو. كل ما عليكم الا تحملوا تطبيق تيمو وتمشي لخانه البحث وتكتبوا هذا الكود هذا اللي غادي يحولكم لتخفيضات تيمو. دابا نكملوا. هذا ال gimbal اللي وصلني واللي مدعوم بالذكاء الاصطناعي، واللي غادي يعاوني بزاف في انشاء الفيديوهات، واللي كنصح به جميع صناع المحتوى او الناس اللي كيبغيو يوثقوا الفيديوهات ديالهم او الناس اللي ما عندهمش اللي يصورهم، حيت الا كنتي بوحدك هذا ال gimbal غادي يعاونك بزاف. ال gimbal كيجي في هذا الشكل هذا. واللي كتجي معاه اداه الذكاء الاصطناعي اللي كتخليه يتبع وجهك فين ما مشيتي، اللي كتلصق هنا. واهم ميزة كاينه في هذا ال gimbal انه مضاد للاهتزاز، ما غيبقاش الاهتزاز في التليفون ديالك. وكيجي معاه واحد stand صغير اللي ممكن تحطوا عليه، اللي كيلصق لتحت. وما تنساوش هذه المرحلة اللي حنا فيها هي مرحلة ال Black Friday، حاولوا تستغلوا التخفيضات اللي كاينين فيها على تيمو.